بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. أما بعد فنواصل درسنا في هذا التفسير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين. قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين. هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين. قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا ننت يمناتك سوچ ويلال الله سبحانه وتعالى نداء خاص. لا تأكلوا الربا والذين وإما راتان عتبلوا يديه بأكل نفس የሚያረገው ብዙ ጊዜ አልፏል። أخص وأهم أنواع الانتفاع أكل سلهون انجي يتفلقوا لا تأخذوا الربا ربا أتوسدنا بربا أتتكموا أضعافا مضاعفة أتف درب سيوان إلى اللي سيفسروا أضعافا أتف مضاعفة درب إنجري يا شباب دليل الخطاب معتبر أيضا لنا قاعد عليهم القواعد الحسان لا سالفنا نبه على أبشع أنواعه. أهل الجاهلية የሚያረጉት እንግዲህ ይሄን ስለነበረ በጣም አስጸያፊውን እየተናገረ እንጂ እንደዚህ ካልሆነ ሪባ አይሆንም ማለትን ምን አንልም አንረዳ። ባጭሩ مفهوم المخالفة ومن አይደለም أضعافا مضاعفة የሚለው حلم አድርገን ብናعرበው ማንንም ብናعرበው قيد አይደለም። ነገርዮሹ ለባያን ምንድን ስለሆነ الواقع ከሆነ قيዱ معتبر አይደለም ብለና ብዙ አያቶች አሉ ይሄን መሳሰሉ። ይሄንን በሚመለከት እንግዲህ ራሱን ቁጥር አስይዘው في القواعد አሳልፈና ልጆቻችሁን አትግደሉ ይላል الله سبحانه وتعالى خشية إملاق ይላል أو من إملاق። ስለዚህ ያ ምን አይደለም ብለና ለዛለ قيد አይደለም معتبر አይደለም። ይህ ልጅህ ነው ካብራክ ወጥቷል። ከዛ በላይ ደግሞ ርዝቁን ማላህ ተወኩልህን ኢማንህን ያ እንግዲህ አብሻ አንዋዒ القتل ስለሆነ ነው ተስሪህ የሚያረገው እዚህም ላይ ልክ እንደዛው እንላለን። واتقوا الله اللهን ፍሩ لعلكم تفلحون فلاح ተወጡ ዘንዳ لعل في كلام الله ብዙ ጊዜ እንዳልነው تعليليانات ብለናል። لكي تفلحوا لتفلحوا فلاح موتات كفلقاتك في الدنيا والآخرة عليكم بتقوى الله. واتقوا النار ساتن تتنققوا إلى الله سبحانه وتعالى التي ياتشسات أعدت للكافرين لكادانوች የተዘጋጀች ሆነች። إنهم في البقرة أسلفنا تنش اللي يالو آية البقرة وآية آل عمران الزالة. واتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة امل زيادة الله زلاي. واتقوا النار التي أعدت للكافرين. لجس نقرأ في الصلاة من هنا خارج الصلاة من قرأ ونصرع
ማወቅ አለብን። ይችን ሱራ እንግዲህ እዛች አንዳንዶቹ ያንን እዚህ የሚያመጡ አሉ። አንዳንዶቹ ደግሞ ከዛች ሱራ ምንን የሚጥሉ አሉ። ወቁዱሃ الناس والحجار አጥተው በዚህ በአሉ ዒምራን አያ የሚቀሯት አሉ ያልበቀራል። ይሄ ሁሉ አደመ ተፈኩር ምናምን ስለሚሆን በተፈኩር መቅራት አለብን። ስለዚህ እዛው ላይ እንዳልነው ይሄ ኡዒደት የሚለው ማዲ ነው مغير الصيغه يدل على أن النار مخلوقة الآن وهو معتقد أهل السنة والجماعة قاطبة لنا علج صاد تخلقها هنا علج الصاد فرو مالت وده الصاد ميادرس نقر معاصي على رأسها شركنا كفر تتنككوا وانجل وچنم معاصي تتنككوا إلى الله سبحانه وتعالى وأطيعوا الله والرسول الله أننا ملاكتنياون تاززوا لعلكم ترحمون يتازن الله زندا እንግዲህ አላህ እንዲያዝንለት የፈለገ فليطيع الله وليطيع رسوله صلى الله عليه وسلم وسارعوا تشكدادموا ይሉናል አገር ቤት ሲፈስሩልን ሳሪዑ ማለት ምን ብለው ነው የሚፈስሩት ተሽቀዳደሙ ፈጣኑ ነው አልሙሂም የተፈለገ إلى مغفرة من ربكم ወደጌታችሁ ከጌታችሁ ወደ ሆነች ማህርታ እንግዲህ ሰበብ المغفرة የሚያስገኙ ነገሮች አሉ ወደዛ ተሽቀዳደሙ ወጀነትን ወደ ጀነት ወደ ለአስባብ الجنة مغفرة ባለው ነው የሚታጠፈው ወጀነትን ማለት وإلى جنة عرضها የዛች ጀነት ወርዷ ይሉናል በአገር ቤት እንግዲህ عرض ማለት ስፋት ማለት ነው ካሁን በፊትም መስያለሁ አንድ ነገር እንግዲህ ጡል አለው عرض አለው وطبعا الطول اوسع من العرض አሁን ስለ عرض ነው አላህ Subhanahu Wa Ta'ala እየነገረ ያለው ጡላቸው ደግሞ እንግዲህ فحدث ولا حرج من باب اولى عرض من ይሆናል عرضها ማለት ስፋቷ السماوات والارض ሰማያትና ምድራት የሆነ أعدت للمتقين እንዲህ አለችው ስፋቷ ይሄን ያህል የሆነው ጀነት የተዘጋጀችው አላህን ለሚፈሩ አሁንም أعدت ጀነትም አሁንም ተፈጥራ ተዘጋጅታ እንግዲህ አለች ነው ስለዚህ ጀነት የፈለገ الى اسباب المغفرة والى اسباب الجنة ነግዛር የተስዊፍ ማለት የለበትም መፍጠን መሽቀዳደም አለበት እነዛን አልሙተቂን ያለውን ሲፈስርልን ሲፈታቸውን ሲነግረን እንግዲህ 3 ጊዜ ተዘከሩ ይላሉ አሁን ቀራናቸው ላይ ተቅዋ 3 ጊዜ ተዘክራለ ይላሉ ወደ ተፍሲሩ ስንመለስ እንደምናየው ሁለቱ ላይ ሙቀየዳዎች ናቸው ይላል ወተቁ ብሎ አላህ ሙቀየድ ወተቁ النار ሙቀየዳ አሁን መጨረሻ የቀራናት ደግሞ ሙጥላቃ طيب ለዚህ ተቅዋ ለአላህ ብቻ አይደለም የሚለው እንግዲህ ተቅዋ ሸባብ ተቅወተ العباد ተቅዋ العباده ለአላህ ብቻ ነው ተቅዋ الحذر በዚህ እኮ ነው ምን ላይ يوم القيامه ፍሩ ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala አሁን መሳተን ምን ይያለገ ፍሩ ተጠንቀ ይሄ ተቅዋ ምንድነው የሚባለው እሳትን ያመለክ ሳይሆን يوم القيامه የዒባዳ ተቅዋ ሳይሆን እየተጠነቀቀው ነው እዛ ላይ አህዋል ብዙ ነገሮች ስላሉ እዛ ማያደርስ ነገርን በመስራት መጠንቀቅ አለባችሁ الذين እነዛ ሙተቆች ينفقون ሚለግሱ ሚቀልቡ የሆኑ في السراء ማለት በደስታ እንደ ምሳሌ እንግዲህ ሲኖራቸው ፊልዮስሪ ማለት ነው ሀብት ሲኖራቸው ሚለግሱ በዛ አርገው ሚለግሱ والضراء በችግርም ጊዜ ሚለግሱ ቸገረን ብለው ደግሞ ዝም ማይሉ እንደዛው እንዳላቸው እንግዲህ لا يستقلون ትንሽ ናት ብለው ሰደቃን احتقار አርገው ማይተው በሁለቱም ሐለታቸው በሚለግሱ የሆኑ والكاظمين الغيظ ቁጫኔን የሚጠጡ የሆኑ እንግዲህ غيظ ቁጣ ማለት ነው ከቁጣ ትንሽ ጨምር ያረጋል እሱን የሚወጡ የሆኑ ማለት እንግዲህ مقتضى الغيظ የማይፈጽሙ ማለት ነው والعافين عن الناس
ከሰዎች ደግሞ ይቅር የሚሉ የሆኑ ሰው ሲያስከፋቸው ፊዕለን ወቀውለን እንቲቃም የማያረጉ ይቅር የሚሉ የሆኑ والله يحب المحسنين الله ደግሞ አሳማሪዎችን ይወዳል ኢህሳንም የሚያረጉ የሆኑ እንግዲህ ከዝመል ገይዙንም አልፈው ዓፉንም አልፈው ምን ያረጋሉ يحسنون لمن أساء إليه ትልቅ ደረጃ ነው ይሄ طيب ስለዚህ ኢህሳንን ሌላም ቦታ ፈስረውልናል من هذا التفسير አንድ ቦታ ፈስር ያለው በያልተውም ይላሉ እዚህም ላይ ይፈስሩልናል الإحسان በምን አይነት መልኩ እንደሚፈሰር والذين እነዛ ደግሞ اذا فعلوا فاحشة الصياف ወንጀል የሰሩ ጊዜ مثال እንደ ከባኢሮች ያሉን ማለት ነው أو ظلموا أنفسهم ወይ ነፍሶቻቸውን የበደሉ ጊዜ ማለት بارتكاب الخطيئات والسيئات الصغار ትናንሽም ወንጀል በመስራት ነፍሶቻቸውን የበደሉ ጊዜ ذكروا الله አላህን የሚያወሱ የሆኑ فاستغفروا لذنوبهم አላህን በማውሳታቸው ደግሞ ከወንጀሎቻቸው አላህን ማርታ የሚጠይቁ የሆኑ ለነሱ የተዘጋጀች ጀነት አለ ከነሱ ለመሆን ተሽቀዳደሙ ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ومن يغفر الذنوب إلا الله ይህ استفهام إنكاري ይባላል معنى الاستفهام الإنكاري ምንድነው ብለናል معناه النفي لهم كمجرد النفي من يሆናል ብለናል شد أبلغ يهان لما هونو كالله ليلا وانجل ممرو معنو علوي يلا ولم يصروا على ما فعلوا بذا بسرت مطفو سرع ما يقتلوا ما يزوتروا يهونو ناچو الى الله سبحانه وتعالى وهم يعلمون وانجل مهونون ياوقوا بذاو لا انغدي اصرار ما يارب يا شباب الكبيرة مع الاستغفار كبيرة يلم تبلوا لكم أثرال ومع الإصرار دقموا من يلم صغيرة يلم يلال ስለዚህ እነዚህ ያወቁ በዛ በሰሩት ስራ ላይ ችክ የማይሉ ብለው የሚፈስራሉ ይስሩ የማይቀጥሉ የማይዘወትሩ የሆኑ እነዛ ናቸው ሙተቆች ማለት ብሎ አውሳፍ عباده المتقين እዘላይ እንግዲህ ገለጸል ስለዚህ ከነሱ ለመሆን ለነሱ ነው የተዘጋጀችው ጀነቲቱ የተባለ ስለሆነ መሽቀዳደም ይኖርብናል ኡላኢካ እነዛ ይላል ደረጃቸው ከፍ ያለ ስለሆነ ነው بالبعد የሚጠቅሰው جزاؤهم ምንዳቸው مغفرة من ربهم ከጌታቸው የሆነ ማርታ ነው ይላል ኡላኢካ مبتدا جزاؤهم ثاني مبتدا ثاني مغفرة خبر للثاني والجملة خبر للأول للمبتدا الأول النزاه سوج ينسو من دا እንግዲህ አውሳፋቸውንም ተናገረ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ያ የተዘጋጀላቸውን ጀዛም ዛም እኮ ተከለል ባለ መልኩ ተናግሯል ወዒደት للمتقين አሁንም ተአኪር ነው ጀዛአቸው ምንዳቸው ጌታቸው ወይም ከጌታቸው مغفرة من ربهم كجيتاچو የሆነ ማርታ ነው ለነዛ አይነቶቹ ሰዎች አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ወንጀላቸውን ይሰትርላቸዋል ይምራቸዋል وجنات تجري من تحتها الانهار جنتنا ደግሞ ምንዳቸው አሉ تجري متفسبات የሆነ من تحت اشجارها وقصورها الانهار ማለት እነዛ في سورة القتال ومحمد يتذكروا ጅራቶች የሚፈሱባት የሆኑ ጀነቶች ሷናት ምንዳቸው خالدين فيها እዛች ጀነት ውስጥ ዘውታሪዎች ሲሆኑ ቢያል ተቅዲር حال مقدره ይላሉ ከገቡ በኋላ እኮ ነው የሚዘወትሩት ይገባሉ ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ስለዚህ حالون ምን እንላታለን ونعم اجر العاملين የሰራተኞች ስራ ምንዳ ምን ያማረ አረገው በጣም ያማረ ውብ የሆነ ነው ኒዕማ እንግዲህ فعل لإنشاء المدح زمن ጋርኩም ምን አይሆንም ለና አያዙም በእሰና ኒዕም شروط አሏቸው ፋይል ላይ ብለናል አንደኛ በአል ሙሐላ መሆን አለበት በአል الجنسيه ያ ከቀረ ደግሞ الى ال الجنسيه مضاف መሆን አለበት وهذا من الثاني اجر አለው ላይ እንኳን ባትገባ አሊቱ ማን ላይ ገብታለች مضاف اليه العاملين የሚለው ላይ ስለገባች شرط ተሟልቷል አጅሩ የሚለው የኒዕማ ፋይል ነው እንላለን
ስለዚህ እንግዲህ እቺ አያ ሸባብ አያት አሉ ኢምራን ነው እየቀራን ያለን ሌላ እሷን የሚመስል አያ سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها زالي كافالج كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم هن آية تمساسا يجسلون سنة يايزو أعمال من الإيمان مهون من النار قال لنا تفسير لا يندمنا زالي كملوا عدت للذين آمنوا بالله ورسله بالشايلة ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم الزيلا يدقموا عدت للمتقين بلو يا مؤمنون من زرزر أعمالاتهم سلزرزر الأعمال عند أهل السنة والجماعة من الإيمان هذا مشروح في صحيح الإمام البخاري كتاب الإيمان أول الصحيح الصلاة من الإيمان ويهن مادق من الإيمان من أمن يالو قدي بزو أبواب يترجموا بمعتقد أهل السنة والجماعة كنت عارقوا ياسكمتوا بخاري كساتشوا بهلا يمتوا شارحت من يلالو بلنا بخاري بالفلقوت ملكون لما شرح ممكروا له ومن بينهم صاحب الفتح سلزه معتقد أهل السنة والجماعة الإيمان من الأعمال من الإيمان مهونون النزه لتو آيات وچن باندس نردى الكلل وچم آيات وچن دمن نردى في ضمن قصص أو قصة أحد النزه يتوسن آيات وچمها المقباتاتشو لمندنو لميلو زو القواعد الحسان ملاي استمرونا للشيخ عليه رحمة الله الزهم عايزنقوم يستوسنا لبن لال وبفضل الله اتحدت النسختان اسكاونكم من يهونو نبر يا شباب تلايتو نبر توسنا ورقاوچንም ذكرنا አሁን አንድ ስለሚሆን ሚቀራው ልብያል ማያዝ ያስፈልገናል قد خلت مضت مالتنا خلت الفالچ ይላል በእውነት الفالچ من قبلكم ከናንተ በስተፊት ሱናኑን ያላህ ሱናኖች አልፈዋል ዲህ አላህ ሱና አይቀየርም ስለዚህ ያለፉ ትውልዶችና ያለፉ አጃል ቁሩኖች አሉ እናንተ እንግዲህ የመጀመሪያ አይደላችሁም አንዳንድ ጊዜ እንግዲህ ቢያጋጥማችሁ ችግር ባለፉ ሰዎች ምን መሆን አለባችሁ መሳበር መታገስ አለባችሁ ፈሲሩ ፊል አርض በመሬት ተጓዙ ይላል በመሬት ሄዱ ፊ እንግዲህ መሬት ውስጥ ገብታችሁ ማለት አይደለም ፊ بمعنى ምን ተሆናለ ይበላናል طيب فانظروا تملكتوا ይላል نظر تفكر كيف كان عاقبة المكذبين ያስተባባዮች መጨረሻ እንዴት እንደሆነ አስተውላችሁ ሆዩ ስለዚህ እናንተ በአላህ አምናችሁ በረሱሉ አለይሂ ሰላቱ ወሰለም አምናችሁ እነሱን ጧዓ ያረጋችሁ አንዳንድ ነገር ቢያጋጥማችሁም ለህከሚን يعلمها الله ተወሰኑትን ህከሞች እዚሁ አሉ ኢምራን ላይ አላህ Subhanahu Wa Ta'ala ይዘረዝርልናል ስለዚህ በአብዳናችሁም በመሬት እየተጓዛችሁ በቀልቦቻችሁም ተፈክር ያረጋችሁ ያስተባባዮች መጨረሻ እንዴት እንደሆነና በአንጻሩ ደግሞ የሙእሚኖች መጨረሻ እንዴት እንደሆነ አስተውላችሁ አስተንትናችሁ ተረዱ ይላል አላህ Subhanahu Wa Ta'ala هذا يها اسم الإشارة እንግዲህ المشار إليه معروف عند كثير من المفسرين قرآن ማለት هذا ማለት أي هذا الكتاب العظيم الشيخ السعدي ወደዛውን ቅድም ወደ ተባለው ያረጉታል مشار إليه ይሄንንም አይዘነጉም ሁለቱም ማዕናዎች ሐቅ ናቸው ይላሉ እንግዲህ ጨመሩልን ማለት ነው እሳቸው ከሌሎች ከሚሉት ምን አሉ አጎደሉ ጨመሩ ባይሆን የሚያስቀድሙት ያኛውን ነው እሳቸው هذا ማለት አሁን የተባለው قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض የተባለው ይሄ بيان للناس ለሰዎች ማብራሪያ ነው በአጠቃላይ ለሰዎች ለሙስሊምም ወለካፊሪም ይሄ በያን الارشاد الله سبحانه وتعالى ሁሉ ነገር ለሁሉ ሰው ምን አድርጓል አብራርቷል ተናግሯል ስለዚህ ለሰዎች ማብራሪያ ነው وهدى وموعظة للمتقين መመሪያና ቀናቻ ግሳጤ ነው አላህን ለሚፈሩ እንግዲህ ለነሱ ብቻ የተከሰሰው እንቲፋዕ የሚያደርገው ማን ስለሆነ ነው አላህን የሚፈሩት ብቻ ስለሆነ ለሁሉም ተብራርቶለታል ሁሉም ተብራርቶ ሐቅ ሁጃ ቆሞበታል
لكن የሚጠቀሙትና ቁርአን ባለው የሚመሩት ሙእሚኖችና ሙተቆች ስለሆኑ ሁደል للمتقين في اول البقره እንዳልነው ይሄም እዛው ላይ ይመለሳል ነው ونعود الى ما كتبه الشيخ رحمه الله سبحانه وتعالى بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين وعليه نتوكل رب يسر واعن يا كريم الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم تسليما كثيرا قال تعالى يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا الآيات تقدم في مقدمة هذا التفسير هذا تفسير مقبل على الفلنا أن العبد ينبغي له مراعاة الأوامر والنواهي في نفسه وفي غيره يا الله بارع يا الله أنت زازوتنا الله أنكل كلاوت متأبك راسهم لاي ليلهم لاي قدي وليك هنك في رعيتك مراعاة مادرك عندما يقبع في مقدمة هذا التفسير الفلنا كذلك في قواعد التفسير مالفون وأن الله تعالى إذا أمره بأمر الله سبحانه وتعالى أن باريون بهنا نقر سيازو وجب عليه أولا أن يعرف حد هذا الأمر معك قدته عندهن في مقدمة هذا التفسير ألفا وما هو الذي أمر به يتعززبت نقر من عندهن معك ليتمكن بذلك بمعك اندمتشو من امتثاله يعني انتزازون كما فسم اندمتشو كما سرات بفت من يقدمان معك مردات الزاء أيهن فإذا عرف ذلك ين كوك اجتهد واستعان بالله على امتثاله بديها أمرون راسون ما يدخل فيه وما لا يدخل حد منون كوك بالله انجدي أعني على ذكرك وشكرك إياله بالله استعانا يا رجلنا يتقلال راسون امتثال يا رجال وفي غيره ليلوچم امتثال اندارغو دغمو يازال بحسب قدرته وإمكانه وكذلك إذا نهي عن أمره باريو انجدي كونه نجر الله سيكلكله عرف حد ذاك النهي ما وقم الجبال وما يدخل فيه وما لا يدخل ثم اجتهد واستعان بربه في تركه يعني المنهي عنه هنا نجر انديتو بمتاو لا الله سبحانه وتعالى اندياغزو اجاña كالله يفلغا وأن هذا ينبغي مراعاته في جميع الأوامر الإلهية والنواهي أهون النوبات تقالي الله تزازوچنا الله نواهيوچ ላይ مراعاه መጠበቁ ግድ እንደሚገባ في مقدمة هذا التفسير አሳልፈናል ስለዚህ እንግዲህ ይሄንን ሁለቱን ማወቅ አለብን ነህይ ስንሰማ አምር ስንሰማ ፊት አውቀን ከዛ በኋላ ነው ወደ ምትሳልና ወደ ኢጅቲናብ አለዛኮ ወሸባብ ያላወቀ ችግር ነው ربما تنهى عن المأمور به وربما تأمر بالمنهي عنه كما هو مشاهد ስለዚህ በእኛ ማከባብ ይላሉ ወሸባብ የጃሂል ዒባዳ የለም በእናንተ አባባሉ መጨረሻው ዳ ይላሉ ወሰደቁ ስለዚህ ይሄ እንደሚገባ ይሄን ሙራዓ ማድረግ في مقدمة هذا التفسير الفلنال وأوضح من مقدمة التفسير زي القواعد الحسان لي سأرجو يهننا بابا أبرارته لنا رحمه الله وهذه الآيات الكريمات عندما قبيانهم قد اشتملت على أوامره وخصال من خصال الخير أو ننجريز تصعف آياتك ببزو أوامر وجنا من خصال الخير ببزو سراوات لاي أكتال لك خصلا جمعنا خصال أمر الله بها وحث على فعلها በእነዛ ነገሮች ላይ እንግዲህ አላህ አዞ እንድትሰራ እንድትተገበርም ገፋፍቷል واخبر عن جزاء اهلها اولئك جزاؤهم مغفرة من ربهم وجنات تجري من تحتها الانهار خالدين فيها نعم اجر العاملين وعلى نواه حث على تركها واشتملت على نواه على اوامر بالون متعاطفوا معمول اشتملت بما የኛ እንግዲህ ነዋሂን ነው የሚለው ያይቱን የሚያሰብት ንስኻም ይኖራል ግን ከመስበቷና ካለመስበቷ ነኪራ ከሆነ ምን ነው መሽሁሩ ብለናል
نواهي عند غواشن كونه تنوين من له العوض طيب سلزه على نواهي ولعل الحكمة والله أعلم في إدخال هذه الآيات أثناء قصة أحد نزهن أنقصك أحد قصة مكاكل يماسقبات حكمة الله وقناله أنه قد تقدم أن الله تعالى وعد عباده المؤمنين أنهم إذا صبروا واتقوا نصرهم على أعدائهم وخذل الأعداء عنهم وإن تصبروا وتتقوا ملكوا أسلفنا يا شباب الزقوا إذ غدوت كملوا لجمر سيل وإن تصبروا وتتقوا عندنا ملوا أيوة يا شباب إن تصيبكم حسنة إن تمسسكم حسنة تسوهم وإن تصيبكم سيئة يفرحوا بها وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم كيدهم شيئا إن الله بما يعملون نومله محيط كذبوا لكم وده قصة ما نميقابا أحد سلزيهم سلاسلفة وخذل الأعداء عنهم عن المؤمنين كما في قوله تعالى وإن تصبروا وتتقوا لا يضركم أمتوا كيدهم شيئا ثم قال وإن تصبروا وتتقوا ويأتوكم من فورهم هذا يمددكم ربكم الآيات انقديز زاليهن انسلالة فكأن النفوس سبب حكمة انقديز قصة أحد أثناء قصة أحد إني آيات وتقببت مكنات نفسك قررت تمثالوا اشتاقت إلى معرفة خصال التقوى زالة انقدي ولت آيالي سلتذكروا تقواوك النزا تقواوك من دناتشو امل تشوفنا اشتياق يالباتشو سيمثل نفوس المؤمنين إلى معرفة خصال التقوى التي يحصل بها النصر والفلاح والسعادة فذكر الله في هذه الآيات أهم خصال التقوى التي إذا قام العبد بها فقيامه بغيرها من باب أولى وأحرى سلزه إني آيات أثناء قصة أحد يقببت مكنات يهنا እንግዲህ የሚባልኩ አለ يا شباب ካው መፍትም ተቀሽ ይሆናል نظم الدرر في تناسب الآيات والصور البكاعي የሚባል ሰውዬ እንዲህ የሚባል كتاب አለ يا شباب ትንሽ كتابو የዱሮ ተአሊፍ እንግዲህ ከበድላ المهم ሱወሮች ማንሱራ ከማንሱራ ለምን እንደተጻፈ ሙናሰባዋን አያቶች እንዴት ሙናሰባ እንዳላቸው ምንም ያረክ كتاب ነው ይያልን ያልቢቃይ كتاب እሱን የሚዘረዝር ስለዚህ ይሄም ሰውዬ እንግዲህ አንዳንድ ቦታ ላይ ይሄንን እዛ አካባቢ እንግዲህ እዛ መሃል እነዚህ አያዎች የመጡበት ህክማ ይሄ ነው ተቅዋ ስለተዘከረ ከአላህን ከፈራችሁ አላህ ያግዛችኋል የነሱ ተንኮል ምንም እናንተን አይጎዳም ስላለ ኺሷለ ተቅዋ ምን ማድረግ ነው ያለብን የሚል እሽቲያቅና ተሸውፍ ያለባቸው ሲመስሉ ያንን አህመ ኺሷል ተቅዋ እዚህ የዘከረበት ህክማው ይሄ ነው ويدل على ما قلنا أهم بالنا لا ينقره تقوما لمرا لالو أن الله ذكر لفظ التقوى في هذه الآيات أو نتذكر آيات وجلاي 3 مرات سوسجز يقدم يالكت مرة مطلقة وهي قوله إلى لأن أنت قولنا ومله ها الله صواب سمعنا لام بالتصفوات وهي قوله أعدت للمتقين ومرتين مقيدتين فقال واتقوا الله واتقوا النار بيتقيد የሚባለው ነገር يا شباب በብዙ ነገር ይከሰታል ብለን በኢዳፋ በሐል አሁን ደግሞ በምን መፍዑል به በመዝከር ተቂድ እኮ በብዙ ነገሮች ነው የሚገኝ እዛኛው ላይ للمتقين ያለው የሙተቂንን አሚል እንግዲህ አላመጣው ማዕሙሉ ማንንም የሚፈሩ اسم الفاعل ነው مطلق ማለት እንደዛ ነው እነዚህ ደግሞ ወተቁላህ ወተቁናራ ሙቀየድ ያለው መፍዑል به ስለተዘክ فقوله تعالى يا ايها الذين امنوا كل ما في القرآن من قوله تعالى يا ايها الذين امنوا فعلوا كذا او اتركوا كذا يدل على ان الايمان هو السبب الداعي والموجب لامتثال ذلك الامر واجتناب ذلك النهي يا ايها الذين امنوا افعلوا يا ايها الذين امنوا لا تفعلوا ابن مسعود اثر ذكرنا ان تكلم في بعض الناس يا ايها الذين سسما قران ላይ ምን አሉ ጆሮህን ዝቅ አድርገህ ስጥ የሚመጣው ከዛ በኋላ ወይ የምትታዘዝበት ትእዛዝ ነው ወይ ደግሞ ከሆነ ነገር ነው የምትከለከለው አሉ ሙዕዘም
ما في القرآن تككلنا بلنا لأن بوتاوش لا ينكون تخلف بيادر سلزه كزه من الرداو امتثال الأوامر لما أدرك اجتناب النواهي لما أدرك الداء الرئيسي أو سبب الرئيسي وما أنه ما من بالله سبحانه وتعالى سلوهنا. طيب أن الإيمان هو السبب الداعي والموجب لامتثال ذلك الأمر واجتناب ذلك لأن الإيمان هو التصديق الكامل بما يجب التصديق به صناع الإيمان تعرف المستلزم لأعمال الجوارح فنهاهم عن أكل الربا أضعافا مضاعفة. يا أيها الذين آمنوا قولوا من دين يمتعوا نهين ولا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة وذلك هو ما اعتاده أهل الجاهلية ومن لا يبالي بالأوامر الشرعية. قد أهل الجاهلية أن بالأوامر الشرعية دنتا يللو وإماي حتى ولو لم يكن من أهل الجاهلية ما لا تكون مسلمين يمكن من أنه إذا حل الدين على المعسر قد عمت بلها بدره ونبر يا قطرو من هنا حل ما لا تكون درس قربه بدها عليه ولم يحصل منه شيء يا ده انغدي كسو مكفل التገኘለትም አልከፈለም قالوا له إما أن تقضي ما عليك من الدين عندما يكفلك يا قالوا وإما أن نزيد في المدة ونزيد ما في ذمتك وأنت يا تسمعمانበትን ያህል ጨምረህ ካላመጣህስ ምን ይሉታል ጨምርልሃለን ጊዜ ባይሆን ምኑም ይጨምራል ወለዱ ራሱ ይጨምራል ما في ذمتك ማለት ይሄ የሚከፍለው በሱ ጠንቃ ላይ ያለው فيضطر الفقير بالبناء للمفعول للفاعل مقال ويستدفع غريمه ይቸገርና እሺ ዘመኑን ጨምርልኝ ብሩንም ጨምር ይለዋል አሁን ግዚያው ለታው እንግዲህ راحه ያገኘው ይመስለውና ويلتزم ذلك ينزال اغتناما لراحته الحاضرة هون حاليا እንግዲህ ምን ያረኩ ይመስለዋል ያረፈ ስለሚመስል فيزداد بذلك ما في ذمته أضعافا مضاعفة من غير نفع وانتفاع ففي قوله أضعافا مضاعفة تنبيه على شدة شناعته بكثرته እንግዲህ በመብዛቱ አስጸያፊነቱ በጣም የበረታ በመሆኑ ላይ ማንቃት አለበት وتنبيه لحكمة تحريمه ربا حرام የሆነው ደግሞ በምን ምክንያት እንደሆነ እሱንም ማብራራት وأن تحريم الربا حكمته أن الله منع منه لما فيه من الظلم حكمته مجال وذلك أن الله أوجب إنظار المعسر وبقاء ما في ذمته من غير زيادة كما أسلفنا في البقرة فإلزامه بما فوق ذلك ظلم متضاعف فيتعين على المؤمن المتقي تركه وعدم قربانه ين زيادة لأن تركه من موجبات التقوى والفلاح متوقف على التقوى ስለዚህ እንግዲህ على أشد بشاعته بس لا تنبيه እንጂ مفهومه قدم እንዳልነው معتبر فلهذا قال واتقوا الله لعلكم تفلحون وقوله واتقوا النار التي أعدت للكافرين እንግዲህ ፍሩ ማለት በምን በማድረግ ነው ለሚለው بترك ما يوجب دخولها اتقوا النار ማለት بترك ما يوجب دخولها ساعات ማስገባት የሚያሰብቱ ነገሮችን በመታው ነው ሰዓትን ማጠንቀቅ ማለት من الكفر والمعاصي على اختلاف درجاتها فإن المعاصي كلها وخصوصا المعاصي الكبار تجر إلى الكفر بل هي من خصال الكفر الذي أعد الله النار الذي هي الكفرون الذي أعد الله النار لأهله فترك المعاصي ينجي من النار ينجي مجالا ويقي من سخط الجبار معاصي المتاو كسات نساء لموجا سببنا كالله قطام من يرقال يقي يطبقال وأفعال الخير والطاعة تجيب رضا الرحمن ودخول الجنان كسر الجمين ومن كاره جمع جنة وحصول الرحمة ولهذا قال وأطيعوا الله والرسول طاعوا من دنه بفعل الأوامر امتثالا واجتناب النواهي لعلكم ترحمون فطاعة الله
وطاعة رسوله صلى الله عليه وسلم من أسباب حصول الرحمة كما قال تعالى ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة الذين هم بآياتنا يؤمنون الآيات الذين يتبعون الرسول النبي الأمي الذي يجدونه مكتوبا عندهم في التوراة والإنجيل إلى آخر الآيات ثم أمرهم تعالى بالمسارعة إلى مغفرته وإدراك جنته فمشكد آدمنا جنة بما قنيت الله سبحانه وتعالى عززاته التي عرضها السماوات والأرض فكيف بطولها እንግዲህ غالبا طبعا የተለመደው ምንድነው ብለናል ከعرضና ከطول እንደዛ እኮ في الصحيح آدم الله ሲخلቃቸው ያጀባ طوله 60 ذراعا في السماء وعرضه على 7 أذرع دي ስፋታቸው ስንት ነበር ስለዚህ ማንኛው በዛ ያያልን ስንት ጊዜ 7 ይሆናል 60 ለሻሂድ ኮና መጣናቸው በጣም ብዙ ነው አሁንም ጀነት እንግዲህ ስፋቷ السماوات والارض ሰዎች የሚያውቁት እንግዲህ ይሄንን ስለሆነ ነው ሰማይና ምድሮች ተቀጣጥለው ያን ያህል የሆነ ስፋቷ የጀነት እዛ في سورة الحديد ደግሞ ምን ተዘክራለች ብለና ካፍ عرضها كعرض السماء والارض ስለዚህ فكيف بطولها فما زاد الخلق ينقص እንግዲህ አሁን እናለንበት ድረስ ስንት ክንድ እንሆናለን እኛ ሸባ ሳቸው ስንት ናቸው ተብሏል እኛስ አንድ ሰው ስንት ክንድ ይሆናል እንግዲህ ሰዎች በራሱ ክንድ 3 ነው የሚሆነው ይላል በራሱ ክንድ በሌላ አይደለም በሱ በራሱ ክንድ 3 ይሆናል ይላሉ والله አለም መለካት እኮ ነው ቀላል ነው የሆነ የቀሰባ ያዝና كما فعل ازواج النبي صلى الله عليه وسلم طيب ስለዚህ ሻሂዳችን እንግዲህ አደም ወደ ላይ 60 ወደዚህ 7 እና ጡልና عرض ጭራሽ አይገናኝ ስለዚህ እንግዲህ ስፋቷ ይሄ የሆነ فكيف بطولها الله اعلم بطولها التي اعدها الله للمتقين فهم اهلها واعمال التقوى هي الموصله اليها እንግዲህ የጀነት ባለቤቶች ሙተቆች ናቸው ወደ ጀነት የሚያደርሰው ደግሞ አሁን የሚዘረዘሩ አዕማሉ ተቅዋዎች ናቸው ስለዚህ እነዛን አዕማሉ ተቅዋዎችን በመተግበር ወደ ጀነት ተሽቀዳደሙ ፍጠኑ ثم وصف المتقين واعمالهم فقال الذين ينفقون في السراء والضراء اي في حال عسرهم ويسرهم ان ايسروا اكثروا من النفقه እንግዲህ አላህ ከለገሰላቸው እነሱም ይለግሳሉ اذا وسع الله عليكم قالوا امير المؤمنين عمر رضي الله عنه اذا وسع الله عليكم اثركم انتالوا بهلا نجوا እንግዲህ ስለ ሶላት ነው ያመጡት ለኢማሙ البخاري ሰውየው ቀሚስ ለብሶ ይሰግዳል ኢዛር ለብሶ ይሰግዳል ሪዳ ብቻ ለብሶ ይሰግዳል ሰራዊን ለብሶ ይሰግዳል ፊቱ ባኒን ወሰራ ያንናሉና اذا وسع الله عليكم منال ስለዚህ አላህ ከሰጠ ይሄ ቢጃማ ምን የሌሊት ልብስ ለብሶ እንግዲህ ኢሻና ሱቢ በተለይ የሚመጡ ሰዎች አሉ ላ فالله احق ان يتزين له ይሱቅ ሲሄድ እዚህ ኩፋሮች እስቲንጃ የማያርጉ አንጃስ አርጃሶች ጋር ሲሄድ ተጨናንቆ ቤቱ 3 ጊዜ 4 ጊዜ እኮ ነው የሚገባው የሚወጣው የለበሰው ልብስ ሄዶበታል አልሄደበት ያምራል አያምርም እዛ ነጃሳ ጋር ለመሄድ እዚህ መስጂድ አማም አላህ ለማቆም ላበስ ስለዚህ ያው ሶላቱ አይበቃም ይያልን አይደለም ሶላቱ አውራ ከሰተረ ልብሱ طهارة كهنا من يرجع الصلاة صحيحة لكن الأولى نتزين لله سبحانه وتعالى الإمام مالك رحمه الله ما ليش الشيء بشيء يذكر موطئ هنا ليلة كتاب لياك أو حديث سماتو قميص وتشاتشون علو يتبالوا لبسوا إماماتشون أرجو بدن بهنا وكالاتشو عطر تتكمو نبر ميماتو تبالا سلازي إذا من دم بملاو قبتن الله سبحانه وتعالى يسرك ستاتشو كاغرالاتشو النسم لله خلق ببذات ستالو إن أيسروا أكثروا من النفقة وإن أعسروا لم يحتكروا من المعروف شيئا ولو قل حديث ملائكة سلفا لا تحقرن جارة لجارتها ولو فرسنا شاه
የማይበላ ነገር ነው አሉ ለጋያ ነው የተወራው ይሄ የፍየሊቱ የበጓ እምትረግጥበት ያጥፍሩ አጥንቱ እሱ ነው ፊርሲን የሚባለው አሉ ያ እንኳን ቢሆን والكاظمين الغيظ أي إذا حصل لهم من غيرهم أذية توجب غيظهم وهو امتلاء قلوبهم من الحنق الموجب للانتقام بالقول والفعل هؤلاء لا يعملون بمقتضى الطباع البشرية بل يكظمون ما في القلوب من الغيظ ويصبرون عن مقابلة المسيء إليه تقسل قد لما تقس كلوتا إيالات العفو عند المقدرة يا شباب فتح مكة لا بسفيو نبياتين صلى الله عليه وسلم بفعل من أرقوتال تكبروتال إنيا دقمو نرد الصاع من النلال صاعي انت عند كلمات كتناقرها ما أنت 10 كلمات أو أكثر لا سلزه والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس يدخل في العفو عن الناس العفو عن كل من أساء إليك بقول أو فعل والعفو أبلغ من الكظم والكاظمين قالوا انقدي تركي يا رجنو مالتنا آية لأن العفو ترك المؤاخذة مع السماحة يكرر مالتي قال انقدي مؤاخذة على ما درك يعني يبدلها عن المسيء وهذا إنما يكون لأن ميشلو ممن تحلى بالأخلاق الجميلة وبهونو سنة مقباروች እንግዲህ ካጌጠ ሰው ነው وتخلى من الأخلاق الرذيلة በሻሻ ከሆኑ ጸባዎች ደግሞ ካገለለ ሰው وممن تاجر مع الله وعفى عن عباد الله رحمة بعباد الله وإحسانا إليهم وكراهة لحصول الشر عليهم وليعفو الله عنه الله بدكم من اندارقوا يكرن ديل الجزاء من جنس العمل ويكون أجره على ربه الكريم لا على العبد الفقير كما قال تعالى فمن عفا وأصلح فأجره على الله يهل ما قنيت انقدي لبزو إلى الوجه لبزو حكاموتنا وعافو ميلاو ثم ذكر حالة أعم من غيرها وأحسن وأعلى وأجل وهي الإحسان فقال تعالى والله يحب المحسنين على انقدي دقمو أعلان وأعلى وأجل وأعم قديم يفسروا لي بعد التابعين يرجعوا قالوا لابن عمر من الثبوت على أثرون على كل الأحوال شرح الفاظ والإحسان نوعان الإحسان في عبادة الخالق والإحسان إلى المخلوق فالإحسان في عبادة الخالق فسرها النبي صلى الله عليه وسلم بقوله أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك تقدم تخريجه الفلال وهو في صحيح مسلم الحديث الثامن يا حديث رجم حديث جبريل نقدي قصة جبريل سلالبتنا حديث جبريل يتباله وهو من روايات أمير المؤمنين عمر بن الخطاب وأما الإحسان إلى المخلوق فهو إيصال النفع الديني والدنيوي إليهم إلى المخلوق إحسان مالت دقمو ديناوي هنا دنياوي تكمن ودا الله باروج مادرس يا أوصل مصدر كونه إيصال من أجل كسر الهمس واو من تدرجون ودا تقلبتا يوصل نومي ونه يكبدال إيصال أوصل يوصل أي فهو إيصال النفع الديني والدنيوي إليهم ودفع الشر الديني والدنيوي عنهم فيدخل في ذلك أمرهم بالمعروف ونهيهم عن المنكر وتعليم جاهلهم ووعظ غافلهم والنصيحة لعامتهم وخاصتهم هذا منزوع من حديث تميم الداري والسعي في جمع كلمتهم مسلمون عندهم ومتار من الله يسعون عندهم وإيصال الصدقات والنفقات الواجبة والمستحبة إليهم على اختلاف أحوالهم وتباين أوصافهم فيدخل في ذلك بذل الندى سطوة الملقس وكف الأذى واحتمال الأذى كف الأذى أنت نقدي على مربج سود ما قطب كسوهم كمربج احتمال الأذى تحمل الأذى سود يقوم أذى سيارقه ما فندات اللبهم كما وصف الله به المتقين في هذه الآيات فمن قام بهذه الأمور فقد قام بحق الله وحق عبيده نقدي بالله حقنا بباروج حق يقوم دقم من يباله صالح مالت السنو صالح دقم الله سبحانه وتعالى متقنا صالح نزان جنة ثم ذكر اعتذارهم لربهم من جناياتهم وذنوبهم
ተቀራራቢ ነው እንግዲህ ድንበር ከማለፋቸው ከወንጀላቸው ደግሞ ይቅርታ መጠየቃቸውን አላህ فقال والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم أي صدر منهم أعمال سيئة كبيرة فاحشة سيفسروا أو ما دون ذلك أو ظلموا أنفسهم بادروا إلى التوبة والاستغفار وذكروا ربهم وما توعد به العاصين زاتشون ووعد به المتقين فسألوه المغفرة لذنوبهم والستر لعيوبهم وتكسر السن أيضا مع إقلاعهم عنها عن المعاصي والذنوب وندمهم عليها وهذا إشارة إلى شروط التوبة فلهذا قال ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون أولئك الموصوفون بتلك الصفات جزاؤهم مغفرة من ربهم تزيل عنهم كل محذور أتي مغفرة انقدي متنككت مفروت كل نقر من تارقال تاسوقدنا التائب من الذنب كما وجنات تجري من تحتها الأنهار فيها من النعيم المقيم والبهجة والسرور والبهاء والخير والسرور دقموا سرور والقصور يقصر الجمع والمنازل الأنيقة منازل منزلة جمعنا درجة انقدي وبيغنوا درجات أنيقة بالكاف العاليات والأشجار المثمرة البهية والأنهار الجاريات في تلك المساكن الطيبات خالدين فيها لا يحولون عنها ولا يبغون بها بدلا قرآن الملو لا يبغون عنها حولا على الملو آخر الكهف إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات كانت لهم جنات الفردوس نزلا إذا نزول مبالغ نقر يا شباب محترزات القرآن في أهم الحاجة إليها نوم متوقع إلال قاعدة سلفنا لازم نزول مستنقدوا مالتنا لازم نزول ميلو سيسمى انقدي أنت قلب لاي من يمتابات يالكيهون خالدين فيها يعني وهم من لا ما أدري خالدين فيها لا يبغون عنها حوالا زيكو يا جنة يا الدنيا بيت يا شباب يا مار بيامر يالبت حالتهم ياسدستو نادر يلم የሚያየው ሌላ ይሸጣዋል ወይ ምን ያለው እዛ ግን ሁሉም ከሱ በላይ ያለ ምን ያረጋው አይመስሉም راضون ቅርታ የለማ ጀነት ውስጥ طيب جعلنا الله من اهلها ስለዚህ በደለን አሉዝ ላይ ولا يبغون بها بدلا እንግዲህ ቅያራ አይፈልጉም ነው ولا يغيروا ما هم فيه من النعيم ونعم اجر العاملين عاملوا لله قليلا فاجروا كثيرا انت እንግዲህ مهما طال عمرك في الدنيا قصيره لكن الزام متمنداو እንግዲህ موت እኮ የለ موت ይታረዳል اهل الجنه اهل النار ከገቡ በኋላ طيب فعند الصباح يحمد القوم السرى لفتح يحركال سينو ላይ የኛ معروف سران مشهور ينورم ይሆናል ፈጥ እንግዲህ مثلون يضربوا لاحتمال المشقه والحث على الصبر እንግዲህ ሰዎች ለሊት እንቅልፋቸውን ተተው እኮ ነው የሚጓዙ ሰራ ማለት በለሊት ሲሄድ ነው ብለና خلاف ሰዓት ስለዚህ ያንን መሸቃቸውን እንግዲህ ምንታቸውን ተተው ያ የሚያስፈራና የሚፈልጉበት ሐጃ ሲደርሱ ጧት ምን ያረጋሉ የለሊቱን ጉዞ ምን ያረጉታል ያ መስቀል عند الصباح يحمد القوم السرى الى لنا السرى مثلوا لمندنو يالنا ነው مجمع الامثال على للميدان مفيد የሆነ كتاب ነው እሱንም كتاب ማየት ያስፈልጋል وعند الجزاء يجد العامل أجره كاملا موفرا وهذه الآيات الكريمات من أدلة أهل السنة والجماعة على أن الأعمال تدخل في الإيمان خلافا للمرجئات ووجه الدلالة إنما يتم بذكر الآية التي في سورة الحديد نظير هذه الآيات وهي قوله سابقوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها كعرض السماء والأرض أعدت للذين آمنوا بالله ورسله فلم يذكر فيها أي في آية الحديث إلا لفظ الإيمان به وبرسله وهنا قال أعدت للمتقين ثم وصف المتقين بهذه الأعمال المالية والبدنية فدل على أن هؤلاء المتقين هم الموصوفون بهذه الصفات موصوفين هم لو إلا أنت موصوفون هم موصوفين سلازه هم كوية تبالا
مبتدام كارقنا الموصوفون أنهم يهونوا خبروا هم انقدي مشهورو من ديننا من نارقوا بلنا ضمير الفصل نو كالنم أن هؤلاء أن اسمنو المتقين المحلى بأل بعد اسم الإشارة نعت ويبدل وعطف البيان التعربال بلنا لو فيها بيتات الموصوفون ملو لأن من ديننا يهونوا خبر كونه بالياء انقدي وجهه يستقران كذا في النسختين والصواب الموصوفون نعم حل لنا المشكلة تقديرها متتو قدي نسخة ألفم نسخة باءم باءنا يتسعفوا من دنو يالون والصواب مالتات غلط نونه طيب فدل على أن هؤلاء المتقين هم الموصوفون بهذه الصفات هم أولئك المؤمنون ثم قال تعالى قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان للناس وهدى وموعظة للمتقين نتم سريعا وهذه الآيات الكريمات وما بعدها في قصة أحد بديس كاون يقبط آياتك في أثناء قصة أحد لمن قبوا حكماون أستوسونا على ذكر ما هو نعلب أعون ودمنوا يتملسنا ويالو إلى قصة أحد يعزي تعالى عباده المؤمنين تعزيها يا رب ويسليهم يصبراتهم ويخبرهم أنه مضى قبلهم أجيال سنن يالون انقدي بأجيال فسر وأمم كثيرة معنى المراد مالته امتحنوا الله امتحان يا رجاتشو يمكراتشو عندنا أنتوا بطلات يالفوا بزوالنا بأنسوا مصابرنا النسنا رأي ما رجال لباتشو وابتلي المؤمنون منهم بقتال الكافرين فلم يزالوا في مداولة ومجاولة حتى جعل الله العاقبة للمتقين والنصر لعباده المؤمنين وآخر الأمر ظرفون حصلت الدولة على المكذبين نقدي ما تشنف بالنصر لينو يهونو وخذلهم الله بنصر رسله عليهم الصلاة والسلام وأتباعهم فسيروا في الأرض بأبدانكم وقلوبكم فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين فإنكم لا تجدونهم أي المكذبين إلا معذبين بأنواع العقوبات الدنيوية قد خوت ديارهم نقدي بيتوچاچو تقولسسو قرياوچاچ سقطت مالتنا خوت وتبين لكل أحد خسارهم مكسراچو في الدنيا والآخرة لمانኛውም ግልጽ ያወጣ وذهب عزهم وملكهم يبلاينتاچو ንግስናቸው ተወግዶ وزال بذخهم وفخرهم بذخ كذلك أشد أنواع الفخر والافتخار لال كذلك استكبار علوم تبليف يا هلو يلا أفليس في هذا أعظم دليل وأكبر شاهد على صدق ما جاءت به الرسل بلا نلالني وحكمة الله التي يمتحن بها عباده ليبلوهم ويتبين صادقهم من كذبهم يا حكمة ويلم ولهذا قال تعالى هذا بيان للناس أي دلالة ظاهرة تبين للناس الحق من الباطل يعني ما درجاتين مالتنا اسم الإشارة ونقدي ودالفوا آية ليرو وأهل السعادة من أهل الشقاوة وهو الإشارة إلى ما أوقع الله بالمكذبين هذا مالت نقدي الزولاي بمكذبوች ላይ الله سبحانه وتعالى ያረገባቸው ነገር ይሄ ያለበት اسم الإشارة وهدى وموعظة للمتقين لأنهم هم المنتفعون بالآيات فتهديهم أي تلك الآيات إلى سبيل الرشاد ودكناቸው መንገድ وتعظهم تقصداቸውና وتزجرهم ያውኑ عن طريق الغي ከጥመት መንገድ ደግሞ እነዛን እንግዲህ ሲከሰሱባቸው ይከለክላል وأما باقي الناس فهي بيان لهم تقوم عليهم الحجة من الله ليهلك من هلك عن بينه بلو إلى من إله ويحيى من حي عن بينه إن الصافة من الجملة يوم يسفلق نقدي تفلقي يسلونا للون طيب ويحتمل أن الإشارة في قوله قدموا مقال بقالوا لا يندالكم هذا ملو لا إشارة وليهن مجالاله بيان للناس للقرآن العظيم والذكر الحكيم وأنه القرآن بيان للناس عموما القرآن قد له ما أبرارته له النجا
وهدى وموعظة للمتقين خصوصا متكمت الناس سلون وكيل المعنيين حق لذا أكثر المفسرين هذان وده من دينهم يملسوا بلنا إلى القرآن العظيم يهم سويه هنن من على ربو لم يغفل هذا وزادنا ስለዚህ ወደዛም መመለሱ ወደዚህም መመለሱ እነዛም እኮ ሐቂቃ የት ላይ ነው ያገኘናቸው እነዛ ነገር ብዙ ቁርአን ውስጥ እኮ ስለዚህ ተጋይር የላቸውም ሁለቱም ማዕናዎች ሐቅ ናቸው አሉ ونكتفي بهذا والله سبحانه وتعالى أعلم صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه